لك العشق، مشتاقة لكم كومة، الرسائل لا تعد ولا توصف. قريت رسالتين ثلاثة، جوجو مختفية. طبعا البارحة شامرة التليفون، حتى الأحد يتصل من عندي من العائلة يتصل على جوزيف، لأن التليفون شامرته. خطار كومة عندي مال 10 محرم. إن شاء الله اليوم أنا أسوي ثواب وأدعي لكم كلكم شلع قلع. وعد قلنا نتغدى من وقت، وهسه ساعة بالخمسة طبعا على مود الثواب. أطلع قلت تعال طلع عطلي حمدية. اليوم مسوين سمن الغداء، وهاي مسوين بانية. شوفوا البانية هسه نصب، ولوبيا. سوينا دجاجة. تقول جوجو الدجاجة، وين الدجاجة؟ شوف درب الجاهز. خوش، وخليني اشوفكم الطرش. شوفوا الطرشانة والتمر تحسسني رمضان. هاي اللوبيا، ناس سلطة اوثق لكم. خوش، هذا اللبن اذا نشربه راح ننام، مو وقته، مو وقته، ورانا كومة شغل.